مثل الجنة التي وعد المتقون صلاة باشترا وصلكي تجري من تحتها الأنهار صلاة باشترا وصلكي لقلبش خوي أكلها دائم وظلها جمهمة واستانا تلك عقبى الذين اتقوا صلاة باشترا وصلكي لقلبش خوي وعقبى الكافرين النار والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك صلاة باش لأوصيك لقلبش خوي ومن الأحزاب من ينكر بعضه جمه ما يوستانا قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به جمه ما يوستانا إليه أدعو وإليه مآب وكذلك أنزلناه حكما عربيا جمه ما يوستانا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية جمه ماي وسانا وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله قال ماي وسانا لكل أجل كتاب يمحو الله ما يشاء ويثبت صلاة باشرة وصكي لقلبش خوي وعنده أم الكتاب وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها جمه ما يوسانا والله يحكم لا معقب لحكمه جمه ما يوسانا وهو سريع الحساب وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا صلاة باشرة وصلك القلبش خوي يعلم ما تكسب كل نفس قلاه ما يوصانا وسيعلم الكفار لمن عقب الدار ويقول الذين كفروا لست مرسلا جمه ما يوسانا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب